يا صباح الفل من مدينة تركية أول مرة أزورها، وفعلا اتفاجئت جدا بجمالها. صباح الفل من منيسا. ما كنتش أعرف إن موجود في منيسا مساجد بالجمال ده. اكتر حاجه عجباني في منيسا ان وانت في الشوارع هنا بتشوف تقريبا الجبال حواليك في كل مكان. ده مش لحم خروف، لحم الضانه اللي هو العجل. وهي دي اشهر اكله في مدينه منيسا. منيسا كباب، شكلها مغري جدا جدا جدا. النهارده قررت اكتشف معاكم واحده من المدن التاريخيه العريقه الموجوده هنا في تركيا، وهي مدينه منيسا. منيسا مدينه بتقع في غرب تركيا، قريبه جدا من ازمير. المسافه بين ازمير ومنيسا في حدود 40 كيلومتر فقط، لكنها بعيده شويه عن اسطنبول. يعني المسافه بين اسطنبول ومنيسا اكتر من 400 كيلومتر. وقبل ما نبدأ جولتنا ونكتشف مع بعض مدينة منيسا، أتمنى تكمل الفيديو للآخر، ولو عجبك الفيديو تعمل لايك، وأتمنى ما تنساش تشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش. وحاليا يلا بينا نبدأ جولتنا. بدأت رحلتي بالقطار من محطة القطارات الرئيسية بمدينة إزمير، محطة اسمها باسماني غار. أنا حاليا في انتظار القطر المتوجه من إزمير إلى منيسا. ميعاد القطر الساعة 9:15 صباحا. سعر تذكرة القطر 13 ليرة تركية فقط، يعني تقريبا $1. ممكن تشتريها من التيكت اوفيس الموجود داخل المحطة، أو ممكن تشتريها كمان أونلاين. الطريق بين إزمير ومنيسا زي ما انتم شايفين كله جبال خضراء، ففعلا الفيو والمنظر حلو جدا. واخيرا الوصول الى محطة القطار هنا في منيسا. الساعة حاليا 11 بالظبط، يعني مدة الرحلة في حدود ساعة و45 دقيقة. رحلة طويلة شوية لأن المسافة مش كبيرة بين إزمير ومنيسا، فقط 40 كيلومتر، لكن القطر بيقف كتير في أكتر من محطة خلال الرحلة. القطر مريح جدا، يعني عجبني جدا، مع انه ده يعتبر القطر الشعبي او الارخص نوع من القطارات اللي موجودة هنا في تركيا، لكن فعلا مريح جدا. حاليا خرجت من محطة القطر دي. على فكرة اول زيارة ليا لمنيسا، فهستكشف معاكم المدينة هنا واجواءها وشوارعها، فهحاول كمان اشوف كده ايه الاماكن اللي تستحق الزيارة هنا في مركز مدينة منيسا. لكن واضح من الوهلة الاولى ان المدينة اجواءها هادية، الشوارع خضرة جدا، يعني في اشجار تقريبا في كل مكان هنا. مرحبا مرحبا. الجو برد جدا. انا بصور الفيديو ده في شهر واحد، في نهاية شهر واحد. درجة الحرارة زي ما شفت حالا درجة واحدة فقط. فاللي يزور تركيا خلال فصل الشتاء يعمل حسابه، يعني فعلا الجو بيكون برد لأقصى درجة. عامة زي ما انتم شايفين يعني الاجواء فعلا في منيسا جميلة جدا. انا اتفاجئت شخصيا بجمال الشوارع هنا. تقريبا طول ما انا ماشي في زي حدائق عامة في كل مكان، في مساحات خضراء بشكل كبير. من اكثر الحاجات الممتعة بالنسبة لي اني ازور بلد او مدينة لأول مرة، واشوف اماكن ما شفتهاش قبل كده. فانا حاليا موجود في مركز مدينة منيسا، مكان زي ميدان كبير
اللي امامي حاليا مبنى تابع للحكومة او البلدية. موجود على الجانب المقابل ايضا تمثال كبير لمصطفى كمال اتاتورك، وموجود كمان اوتيل هنا انيمون، بحيث لو حد بيخطط انه يزور منيسة موقع او اللوكيشن الخاص بالاوتيل ممتاز جدا. هحاول اتمشى معاكم داخل الشوارع، نكتشف مع بعض الاجواء الشعبية هنا في منيسة، وهل المدينة هنا مناسبة للمعيشة، الاسعار عاملة ازاي. لكنها مدينة فعلا مختلفة تماما عن ازمير، مختلفة عن اسطنبول. الاجواء الى حد كبير هادية، اعتقد بسبب برودة الجو. زي ما قلت لكم درجة الحرارة تقريبا درجة واحدة فقط، فالجو فعلا برد جدا. لكن هنا اكتر شيء عجبني المساجد بالكامل، المعمار الخاص بيها شكله حلو جدا. والشيء الاجمل الجبل زي ما انتم شايفين موجود على قمة الجبل. مش عارف هيكون واضح في الفيديو او لا، لكن التلج يعني الثليج واضح على قمة الجبل. سبحان الله، فعلا الطبيعة شكلها جميل جدا. موجود خلف مسجد هاتونيا جامع مباشرة مجموعة من المحلات تقريبا بيعملوا أعمال يدوية. أمامي حاليا مكان مكتوب عليه طريقي كورشونلو هان. هان باللغة التركية اعتقد اللي هي بيت بالعربي خان، او معناها بيت او منزل. مكان شكله جميل جدا، لكن ساكن جدا، مفيش اي حد غير اشخاص قليلة. من الواضح ان منيسة من يعني حركة السياحة فيها قليلة جدا، سواء السياح الاجانب او حتى الاتراك نفسهم. انا بصراحة مستغرب جدا ان مكان بالجمال ده مفيش فيه اي حركة، مفيش فيه اي انشطة. واضح ان هنا في عدد كبير من الرسومات، ممكن مكان مخصص للرسامين او الفنانين في منيسة. هنا مكتوب رسم أطولياسي، ورشة رسم. من المعلومات المهمة اللي لازم تعرفها ان لو انت في تركيا ولقيت في الشارع عربية بتوزع نوع من الحلوى اسمها لقمة، فدي معناها ان في جنازة وبيوزعوا الحلوى دي كصدقة على روح الشخص المتوفى. وهي دي اللقمة او اللي هي ممكن بيتقال عليها بقلاوة في بعض الدول العربية. فمن اكتر العادات اللي شدت انتباهي اثناء وجودي في تركيا
انا موجود حاليا امام واحد من اقدم واجمل المساجد الموجوده هنا في مدينه منيسة، مسجد اسمه مرادية جامع. لكن للاسف الشديد اكتشفت ان في اعمال ترميم حاليا داخل المسجد فمغلق. لكن هحاول يعني استاذن من العمال اللي موجودين واصور لكم الساحه حتى الخارجيه للمسجد. مسجد مرادية جامع تم تصميمه من خلال المعماري الاشهر في فتره الحكم العثماني، معمار سنان. يعني لو حاولت تعمل سيرش عنه هتكتشف ان اغلب المساجد المشهورة داخل تركيا بالتحديد في اسطنبول من تصميمه. انا استأذنت منهم بحيث اصور لكم شوية الجامع. التصميم الخاص بيه يعني حاجة في منتهى الجمال، شكله جميل جدا. المساجد اللي صممها المعماري اللي هو معمار سنان تقريبا كلها بتكون على نفس الطراز. من اجملهم واشهرهم مسجد اللي هو السليمانية في اسطنبول. على الرغم من ان الجو فعلا برد جدا، لكن مستمتع بجولتي في شوارع مدينة منيسة. اللي شد انتباهي كمان هنا المساجد، يعني مساجد فعلا تحف معمارية بالكامل. كان موجود ورايا مسجد مرادية، حاليا امام مسجد اخر اسمه سلطان جامع. هحاول ادخل حالا معاكم ونشوف المسجد من جوه. وكمان خلاص باقي دقايق قليلة على صلاة الظهر. اسم المسجد زي ما واضح سلطان جامع. شكل المسجد من الخارج يعني حاجة روعة بصراحة. ما كنتش اعرف ان موجود في منيسة مساجد بالجمال ده. من الحاجات اللي عجباني جدا هنا في منيسة ان انت وانت ماشي في الشوارع بتشوف دايما الجبال حواليك في كل مكان. اللي تشوفوا شكل الجبل اللي قدامي حاليا، سبحان الله على جمال الطبيعة فعلا. وانا ماشي لقيت حاجة عجبتني جدا. عاملين هنا بيت للقطط. كيدي اللي هي القطة، اف معناها البيت، فده بيت للقطط. الحاجات دي بتكون مهمة جدا خاصة في الشتاء، يعني الجو بيكون صعب جدا على حيوانات الشوارع خلال فصل الشتاء. في الشارع اللي انا فيه حاليا، يعني الشارع الرئيسي والشوارع المتفرعة منه بالكامل كأنها اسواق او بازارات صغيرة. موجود تقريبا جميع المنتجات، يعني سواء ذهب وفضة، ادوات منزلية، اجهزة كهربائية، يعني كل شيء تقريبا متاح. هنا كفالي
شارشة او سوق مغطى. واضح انه مخصص للادوات المنزلية. يعني الجزء ده من مدينة منيسة تقريبا مشابه لأي مدينة داخل تركيا، نفس الأجواء تقريبا. يعني الشوارع الجانبية بالكامل كلها محلات. أنا شوية وحابب أجرب أكلة أو أشهر أكلة هنا في منيسة اللي هي منيسة كباب، فوأنا بتمشى هدور معاكم على مطعم لمنيسة كباب. شهزادلار كباب، يعني واضح انه من اشهر واقدم المطاعم اللي بتعمل منيسة كباب هنا. انا موجود حاليا في المطبخ اللي بيعملوا فيه منيسة كباب. كلها جالسين. شكرا. خلاص. Bu hangi et? Kuzu et mi? Ya da Dana et. Dana et. هنا الخبز البيدي ده مش لحم خروف، لحم الدانا اللي هو العجل. تريا دي الزبدة. مع اللحظة الفارقة هيضيف الزبدة تريا. وهي دي اشهر اكلة في مدينة منيسة، منيسة كباب. شكلها مغري جدا جدا جدا. منيسة كباب فعلا من الاكلات اللي لازم تجربها لو انت موجود في تركيا، خاصة لو موجودة هنا في اصل الاكلة مدينة منيسة. زي ما انتم شايفين هي عبارة عن صوابع من الكفتة، وفي تحت هنا الخبز او اللي بيسموه في تركيا الخبز البيدي، مع طبعا الصوص الطماطم واليوغurت الزبادي، وبعد كده في الاخر بيضيفوا عليها الزبدة التريا. وهجرب معاكم حاليا منيسة كباب. شكل الطبق فعلا مغري جدا. انا جربت الاكل قبل كده في اسطنبول في ازمير، لكن اول مرة اجربها في اصلها في منيسة. الله، طعم اللحمة فعلا جميل جدا، يعني البهارات مظبوطة، والصوص مع اليوغurت الزبادي يعني ميكس فيه منتهى الجمال. بصراحة تقييمي لمنيسة كباب 10 من 10. يعني الأكلة فيها كل الحاجات اللي أنا بحبها، سواء الكفتة نفسها، العيش، الصوص، من الأكلات المفضلة بالنسبة لي هنا في تركيا. لغاية اللحظة الحالية مستمتع جدا بوقتي في مدينة منيسة، لكن المدينة يعني هادية زيادة عن اللزوم. اعتقد ده اللي هتشوفوه خلال الفيديو والاجواء اللي موجودة في الشوارع. المدينة فعلا هادية جدا جدا جدا. حاليا حابب اتمشى معاكم في قلب المناطق السكنية الموجودة هنا في مركز مدينة منيسة، بحيث لو حد بيخطط او بيبحث عن مدينة يعيش فيها وينتقل ليها داخل تركيا. بكل صراحة انا شخصيا ما اقدرش اخد قرار اني اعيش وانتقل لمنيسة، لانها غير مطلة على البحر. بالنسبة لي اي مدينة مطلة على البحر اقدر اعيش فيها، مفيش اي مشكلة، لكن للأسف منيسة مش مطلة على أي ساحل إطلاقا. اللي لاحظته هنا إن الأسعار فعلا أقل من إزمير، سواء الأسعار في المطاعم، في محلات الملابس، البازارات الموجودة، وبالتأكيد كمان أسعار الإيجارات
اقل من ازمير او اسطنبول. متوسط الايجارات في الاماكن المركزية هنا في مانيسا ممكن هتلاقوه في حدود 1500 ليرة تركية. في الاماكن البعيدة شوية ممكن 1000 ليرة او اقل كمان. الجميل هنا في مانيسا ان تقريبا الاماكن بالكامل قريبة جدا من بعض. يعني انا من ساعة ما جيت ما استخدمتش اطلاقا اي وسائل مواصلات. الشارع اللي انا موجود فيه حاليا واضح انه ممكن زي شارع رئيسي، في عدد كبير من الكافيهات، عدد كبير من الشباب. حاليا الساعة 4 العصر. للأسف الجو لسه مغيم، يعني الشمس تقريبا ما طلعتش النهاردة، لكن الأجواء حاليا حيوية بشكل كبير مقارنة بفترة الصبح. المنطقة اللي أنا فيها يعني منطقة كلها شباب، فيها محلات ومطاعم وكافيهات كتير جدا. موجود كمان ماركات الملابس التركية بالكامل، سواء ديفاكتو، الفي واكيكي، كوتون، مافي. بشكل عام يعني مانيسا مدينة هادية مناسبة جدا خاصة للعائلات او لو حد معاه اطفال. لكن على المستوى السياحي يعني مفيش اماكن كتير ممكن تزورها هنا. هي مدينة مناسبة لو حد بيبحث عن الهدوء، لو حد حابب يعني يستجم شوية ويقعد في مكان او مدينة هادية. امامي حاليا كوتون، واضح ان في اندرم تخفيضات. اسم الميدان او المنطقة اللي انا موجود فيها حاليا 15 تموز او 15 تموز، ديمقراطي ميدانو، ميدان الديمقراطية. وهذه كانت جولتي النهاردة في شوارع مدينة مانيسا. اتمنى الفيديو ينال اعجابكم وتكونوا اتعرفتوا على مدينة جديدة داخل تركيا. متنساش تشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش، ولو عجبك الفيديو ممكن تعمل لايك. وشكرا جزيلا على المشاهدة.